السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله نخدموا على هذا l'exercice ديال développement. Donc كما كتشوفوا، هذا l'exercice فيه des exemples بزاف، كاين 9 ديال les expressions غنخدموا عليهم باش نضبطوا مزيان هاد ال développement. خصنا نضبطوا مزيان هاد ال développement. علاش؟ لان اول حاجة ساهل وكيجيو فيه النقاط بزاف في الفروض، فلهذا خصني نضبط هادشي، لان باقي من بعد غنحتاجوها في الدروس اللي ما جاي ان شاء الله ديال الثالثة اعدادي. فلهذا تبع معايا مزيان وغادي تفهموا ان شاء الله مزيان. Alors نبداو ب la première expression اللي هي f est égal à moins 5x facteur x plus 2 sur 5 plus 1 tiers x facteur moins 3x plus 9. Donc هنايا دائما ملي يكون عندنا les parenthèses وقبل منهم شي عدد ولا شي حرف، دائما راه كاين هنايا واحد multiplication. Donc هنايا دائما on développe la multiplication par rapport l'addition ou bien soustraction. يعني هنايا كنوزع هاد ناقص 5 x، غنوزعوها على هاد les deux termes x 2 sur 5. كيفاش كنوزعو؟ كنوزعو بهاد الطريقه. Donc هاد l'étape هادي نقدروا ما نبقاوش نديروها، اللي هي يعني كنوزع moins 5 x fois x plus moins 5 x، donc هنا moins 5 x fois 2 sur 5. Donc هاد l'étape هادي نقدروا نجوزوها، انا غنشرح لكم كيفاش ندوزو. عاود هنايا عندنا هاد le terme بوحدو، عاود اللي عندنا هنايا 1 tiers x facteur moins 3 x plus 9. Donc غن développer هاد 1 tiers x. Donc هنا عندنا plus 1 tiers x fois moins 3 x. Donc هنا نقدروا نعملو فحال هاد الشكل هذايا: plus 1 tiers x fois moins 3 x. هنا عندنا plus وهنايا plus، donc غنعملو plus 1 tiers x fois 9. قلت هاد l'étape هادي نقدروا نتجاوزوها، عندنا الحق، لان هذه مهارة ماشي هي اللي كنستهدفوها. اللي كنستهدفوه هو خصنا ن développer، يعني نعمل développement ديالي oui on réduit هاد l'expression، كنبسط هاد l'expression. Donc moins 5 x fois x، donc هنايا دائما le nombre كنضربوه في le nombre، la lettre fois la lettre. Donc هنا puisque moins 5 وهنايا عندنا déjà واحد، moins 5 fois 1 اللي هي moins 5. هنايا x fois x هي x au carré، الدرس ديال puissance. هنايا عندنا moins 5 x fois 2 sur 5، donc عندنا هنايا négatif positif، وهنايا عندنا positif، donc هنايا تعطينا moins، كتبقى لنا moins. هنايا 5 x fois 2 sur 5، donc هنايا le nombre fois le nombre، 5 fois 2 sur 5. Donc شنو غيوقع لنا هنايا؟ نختزلو هاد 5 مع 5، غتبقى لنا 2 fois x اللي هي 2 x. عاود هنايا plus وهنايا عندنا moins، positif fois négatif يعطينا négatif. 1 tiers fois 3 هي 3 sur 3 اللي هي واحد. x fois x هي x au carré، وفاش كنقولوا 1 x au carré هي x au carré. باقي لنا ال dernier terme، donc 1 tiers x fois 9، donc هنا هي plus 1 tiers غنضربوها fois 9 هي 9 sur 3 اللي هي 3، 3 x. Donc هاد l'étape هادي نقدروا نعملو directement من هنا حتى لهنا. هاد l'étape الثانية نقدروا نعملوها directement. كيفاش؟ كنبقى نعمل هادشي هذا اللي عملته في هاد السطر هذا، كنعملوه mentalement، c'est-à-dire هاد moins 5 x fois x، يعني كنقولها مع بالي وكنحسبها ولا كنشوف كيفاش كنعمل القواعد ديال puissance وكنزلها directement. Moins 5 x fois x هي moins 5 x au carré، لان x fois x هي x au carré، moins 5 كتبقى لنا moins 5. هنا moins 5 x fois plus 2 sur 5، donc moins في plus كتعطينا هي moins. وهنا 5 fois 2 sur 5 هي 10 sur 5 اللي هي 2. وهنا x ما عندي فاش نضربوها، كنخليوها x. عاود هنا نفس الشيء، 1 tiers x fois moins 3 x، plus fois moins هي moins، 1 tiers fois 3 هي واحد، donc هنا كنا كتبنا واحد، x fois x هي x au carré، واحد x au carré هي x au carré. وهنا plus 1 tiers x fois 9 هي نفس الشيء، قلنا 1 tiers fois 9 هي 3، و x ما عندنا فاش نضربوها، هي x. Alors دابا باقي لنا la dernière étape اللي هي ن simplifier و. دابا هنايا عندنا هاد le terme هذا، شنو عندنا هنا؟ عندنا x au carré، وعندنا le terme واحد اخر فيه x au carré، moins 5 x au carré، وهنا قلنا moins 1 كاينه، moins 5 moins 1 هي moins 6. وهنا عندنا x au carré، كتبقى لنا x au carré. هنايا moins 2 x، غنمشيو نحسبوها مع هاد le terme اللي فيه x، moins 2 x plus 3 x، donc moins 2 plus 3 هي plus 1، plus 1x اللي هي plus x. وهيدا كنكونوا on a développé et on a réduit هاد l'expression f. ندوزو دابا la deuxième expression، هي g est égal à 2x facteur x plus 7 moins x moins 2 facteur 4x plus 5. Donc, هنا عندنا هاد les parenthèses précédées par 2x, c'est-à-dire on va développer 2x، غنوزعوها على x و 7. وهنا عندنا les parenthèses fois les parenthèses. هادي كيفاش كنخدموها؟ Chaque terme كن développer بوحدو، c'est-à-dire هاد x هادي كنبدا بها، كن développer على 4x. وعلى 5. من بعد كندوزو ل moins 2. Moins 2 كن développer على 4 x وكن développer على 5. Alors نبداو بسم الله. Donc g, alors هاد ال première étape اللي عملنا هنا بلاش ما نعملوها في اللي عملناها في f. Donc c'est-à-dire 2 x fois x, donc هنا x غتضربنا في x هي x au carré. 2 معنا فاش نضربوها نخليوها 2. 2 x fois 7, donc هنا غنضربو 2 fois 7. 2 fois 7 هي 14. وهنايا x ما عندي فاش نضربها تبقى كما هي. هنا ملي غن développer هادشي هاد les parenthèses هادو اللي عندي هنا راه déjà précédées par le moins. باش ما نخطاش في les signes نعمل moins. Donc هادي فحال اللي كنعتبروها moins un fois هادشي هدايا. فملي كيكون عندنا a fois b fois c كنحسب مثلا b fois c وال résultat كنضربوها في a. نفس الشيء نعملو هنايا x moins 2 facteur 4 x plus 5 غنضربوهم من بعضياتهم واللي عطاونا غنضربوها في moins un. Donc باش ما نخطاوش في les signes دائما عندنا moins نفتح les parenthèses ونبدا ن développer في وسط هاد les parenthèses. X fois 4 x هي 4 x au carré, x fois plus 5 هي plus 5 x. سالينا من x غندوزو moins 2. Moins 2 fois 4 x هي moins 8 x. Moins fois plus هي moins. 2 fois 5 هي 10. حنا ماشيين مزيان. دابا عندنا les parenthèses précédées par le moins. شنو كيوقع؟ كنحيدو les parenthèses وكنبدل les signes. Donc هنا غتبقى لنا 2 x au carré plus 14 x. 4 x au carré غتولي لنا moins 4 x au carré. 5 x غتولي لنا moins 5 x. Moins 8 x غتولي لنا plus 8x et moins 10 غتولي هي plus 10. كما عملنا مع f غنعملو مع g. غن simplifier. عندنا 2x au carré مع من غنمشيو نحسبوها مع moins 4x au carré. 2 moins 4 هي moins 2x au carré, plus 14x غنمشيو نحسبوها مع moins 5x ومع 8x, plus 8x. Donc plus 14 moins 5 هي 9. 9 plus 8 هي plus 17x, plus 10 هذه بقات بوحدها معنا مع من نجمع. ندوزو دابا l'expression h اللي هي تقريبا في حاله فحال g. قلنا h est égal, donc هنا عندنا les parenthèses fois les parenthèses, donc chaque terme غن développer بوحدو, c'est-à-dire غنبدا ب 3 x. 3 x fois 4 x, donc 3 في 4 هي 12, x fois x هي x au carré. 3 x fois plus 6, donc 3 fois 6 هي plus 18 و x معنا فاش نضربوها نخليوها x. Moins 1 fois 4 x هذه باينه هي moins 4 x. Moins 1 fois plus 6 هي moins 1 في 6 هي 6, plus. Donc هنا لاحظوا معايا معنا ماشي les parenthèses لان précédé par plus و plus ما كيبداش le signe, donc بلا ما نعمل les parenthèses ن charger عليا هادشي هذا. Plus 2 x fois moins 5 x, donc 2 fois moins 5 هي moins 10, donc هي moins 10. Alors هاد plus مادام هنايا عندنا moins, plus في moins شنو كتولي؟ هي moins 10. X fois x هي x au carré. 2x fois plus 7 هي plus 14x. هنا plus fois moins هي moins. 3 fois 5x هي 15, 15x. هنا plus 3 fois plus هي plus. 3 fois 7 هي 21. دابا عاود نفس الشيء كيتعاود simplification ساهله كنظن. دابا 12 x au carré اللي فيهم x au carré كنقلب عليهم يعني نحسبها مع moins 10 x au carré اللي هي 2 x au carré, plus 18 x غنحسبها مع moins 4 x مع plus 14 x moins 15 x. Donc نحسبوها 18 moins 4 هي 14, plus 14 هي 28, moins 15 هي plus 13x. Moins 6 مع plus 21, donc كتعطينا هي plus 15. ندوزو دابا l'expression i. 4x plus 8 facteur 2x moins 5 facteur 3x plus 7. Donc حنا بدينا كنصعبوا شويه ديال les expressions ولكن واخا هيداك ما يخلعناش هادشي. Alors donc هنا عندنا fois وعندنا fois. Donc هنا ملي كيكونوا عندنا ال produit de 3 nombres مثلا 2 fois 3 fois par exemple 5 الا طلبت منك تحسب هاد l'expression كل واحد فيكم كيفاش يحسب. كاين اللي يحسب 2 fois 3 هي 6, 6 fois 5, donc 6 fois 5 كتعطينا 30. كاين اللي يحسبها بهاد الطريقه هادي 2 fois 3 déjà حسبناها نحسبوها بهذه الطريقه مثلا 3 fois 5, donc conserver 2. 3 fois 5 كنحسبوها هي 15, 2 fois 15 هي 30. اذا كنلاحظوا le même résultat كيبقى لنا دائما. ولكن شنو هي الحاجه المشتركه ما بين هاد الحساب؟ دائما كنحسبوا deux facteurs وكنحتفظوا بال facteur الثالث. عاود هنا حسبنا هاد deux facteurs احتفظنا بال facteur الثالث عاودناه بالكتاب صافي. نفس الشيء غنديرو في ال développement ملي كيكونوا عندنا 3 expressions مضروبين ببعضياتهم شنو غنعملو؟ غن développer هادو هادي 4 x plus 8 facteur 2x moins 5 واللي ال résultat اللي تعطاتنا ن développer على 3x plus 7, ou bien ن développer 2x moins 5 مع 3x plus 7 وال résultat اللي تعطاتنا ن développer عليها 4x plus 8. انا هنا غن développer هاد 2x moins 5 facteur 3x plus 7. Alors c'est-à-dire غنخلي 4x plus 8 غنخليها كما هي ونفتح القوس ونبدا ن développer عادي. 2x fois 3x, 2 fois 3 هي 6, x fois x هي x au carré. 2x fois plus 7, 2 fois plus 7 هي plus 14 x, moins 5 fois 3x هي moins 15. x، moins fois plus هي moins، 5 fois 7 هي 35. Alors هنايا، alors دابا بقى لنا واحد deux facteurs. Donc هنايا غنضرب هاد 4 x plus 8، غنضربوها في هاد l'expression هادي. باش نسهل عليا شي شويه، نسامبليفي هاد l'expression الا فيها ما يتسامبليفيا. Donc هنا غتبقى لنا، سمحوا لي، I est égal à 4x plus 8 facteur 6x au carré، ما عندي مع من نسامبليفيها في هاد les parenthèses، plus 14x moins 15x هي moins 1x اللي هي moins x moins 35. دابا غنبدا نديفلوبي هاد 4x plus 8 على l'expression اللي عندنا هنا. 4x fois 6x au carré، 4 fois 6 هي 24، x fois x au carré، on conserve la base، هنا عندنا x à la puissance 1 et on additionne les puissances ou bien les exposants، واحد زائد جوج هي 3. 4x fois moins x هي moins 4x fois x هي x au carré. 4x fois moins 35، donc غنحسبوا هاد 4 fois moins 35، غتعطينا هي 140x. Donc حنا سالينا ب 4x، on a développé 4x على هاد les termes ب 3. دابا غندوزو plus 8. Plus 8 fois 6 au carré هي plus 48x au carré، plus 8 fois moins x هي moins 8x، plus 8 fois moins 35 هي moins 280. دابا شنو بقى لنا؟ دابا غنسامبليفي هاد l'expression اللي قدامنا هنا. 24 x au cube، واش كاينه شي x au cube هنايا؟ ما كايناش، donc كنعاودوها بالكتابه والسلام. Moins 4 x au carré، مع من نحسبوها؟ مع plus 48 x au carré هي plus 44 x au carré، moins 140 x moins 8x، donc غنحسبوهم هي moins 148x moins 280. وهكذا كنكونوا سالينا l'expression ديالنا. Donc اللي باقي ما عارفش فين غيوقف، يعني يعرف راسو بانه كمل، هي ملي كيبقاونا les termes، مثلا x au cube كاينه غير وحده، كاينه شي وحده اخرى هنايا؟ X au carré كاينه غير وحده، x كاينه غير وحده، صافي هنا كنوقف. Donc هيدا كنكونوا كملنا النصف ديال l'exercice. Donc بقاونا هاد les 5 expressions، غنخليهم الفيديو اللي مور هذا ان شاء الله. قبل ما تمشي تشوف الفيديو ديال التصحيح ديال هاد les expressions، حاول تخدمهم وشوف الاخطاء ديالك، وما تنساش تبارطاجي هاد الفيديو مع صحابك باش تعم الفائده. شكرا.